الله بالخير، حياكم الله في حلقة جديدة من خليجي 25. هي حلقة استثنائية مو بس في تاريخ الكويت، مو في تاريخ البطولات، في تاريخ الخليج. يعني عن بكرة تعبير رياضيا. لما أتكلم عن النجوم اللي موجودين في هذه الحلقة في خليجي 25 هم أكيد مو غايبين عن الشاشة، هم مقاما موجودين دائما في الشاشات العربية والخليجية، لكن لما يتجمعون، وهو بالمناسبة يتجمعون كل أسبوع في برنامج الديوان، لكن لما يتجمعون يتكلمون عن خليجي وذكريات خليجي ورايهم في أي بطولة خليجية، هو فعلا استثناء. أسماء لو بتكلم عن كل اسم يبي لي 4 ساعات إلى 5 ساعات تقعدون لي صار خير، لكن أستأذنكم واستأذن الجميع، هي أسماء تكفي عن مقدمات، راح أكتفي بالأسماء والمقدمات يحفظها التاريخ. بعد إذنكم جميعا حياكم الله. راح أبدأ باليمين لمقتضيات التصوير، لكن كلكم كبار مقام وكلكم عزيزين على أهل الكويت وأهل الخليج، فأهلا وسهلا من الجميع. مؤيد الحداد أبو خالد، يا هلا ويا سهلا. حبيب مشكور، صبحك بالخير على السادة المشاهدين وعلى هذا البرنامج الطيب اللي أنا الحقيقة استمتعت في وجود مجموعة من نجوم الخليج. الصور الموجودة يستحقون، أعتقد نجوم كثر، يعني أنتم مميزين في هذا البرنامج، لأن يمكن احنا قاعدين نشاهد لا يهونون اخواننا في الخليج، ما قاعدين نشوف الصور الحقيقة لاعبين التاريخ الإرث الكبير الموجود، بس أنتم هذه بادرة طيبة منكم. ساعة مباركة يا أبو خالد. الكبير والملك فيصل الدخيل، حيا الله ابو فواز ونورنا طال عمرك. يسلمك، يا اهلا وسهلا بك، وانا سعيد باخواننا وسعيد اكثر اني اشوف اخوي عبد العزيز. الحمد لله على السلامه. الحمد لله على سلامتك. وهذا شيء يونسنا كلنا ان شاء الله، واخواننا كلهم موجودين. كذلك انا كنت في اجازه مع اخوي رضا معرفي، الله يشافيه ويعافيه، يهديكم السلام ويطمنكم، يقول لنا اموره ان شاء الله. الله طمنا عن صحته، اموره طيبه باذن الله، وان شاء الله داخل على فحوصات قريبا الى ان تنتهي ويرجع الى الكويت سالم وعافي ان شاء الله. وان شاء الله تكون حلقتنا اليوم عن خليجي 25 نثري فيها ونحاول نستفيد ان شاء الله. الله يطمنا عليك اخوي رضا معرفي ابو محمد، وترد بالسلامه باذن الله، مشافى معافى. كابتن راقي، الخلوق، القدوه، الانيق. لانك كنت غاش انا حق سامي الحشاش، انت حركتها. حياك الله يا ابو محمد. سعد الحوطي، الاسم الكبير، اهلا وسهلا. مساك الله بالخير اخوي ماهر، ويا مرحبا ومسهلا، ونرحب في اخواننا في هذا البرنامج اللي راح يكون بعيد عن برنامج الديوان كحديث، تطرق لدورة الخليج وسوالف دورات الخليج ودورة الخليج الحالية. واقول حق ابو فواز الحمد لله على السلامة، ومشكور على انك طمنتنا على اخونا رضا معرفي، وان شاء الله يرجع الكويت سالم غانم، واحنا سعيدين بتواجدك كذلك انك تقود اليوم البرنامج ويانا، ورحب بمشاهدينا. نقول لهم الليله بنسهركم شويه بس ما يخالف. حياك الله ونورنا يا ابو محمد. ساعة المباركة. المرعب والكبير والحبيب واللي دائما احنا نشوفه في الرياضه الكويتيه، يعني مسار دائما نتبع خطواته. حيا الله جاسم يعقوب. الله يحييك ويبارك فيك، والساعه المباركه معاكم، وان شاء الله قعدتنا هذه ترضي المشاهدين ويقتنعون ان شاء الله باللي نقوله، راح نكون صادقين معاهم بكل شيء. ساعة المباركة يا ابو حمود. الله يبارك. الحمد لله على سلامتك ومنور، وعسى الله يشافيك ويعافيك ويمدك بالصحة والعافية. خوفنا عليك لكن ما شاء الله تبارك الله معرس. عبد العزيز عنبري، حيا الله ابو سعود. ساعة المباركة. هلا دلع شياب هذا. لا قاعد نفكر، احنا نفكر تفكير ثاني بس خاف يزعلون الجماعة. مسا عليكم، مسا على الحبايب واخواني والمشاهدين، وان شاء الله راح تكون حلقة نثري فيها يا رب دورة الخليج 25 ان شاء الله. حياك الله يا ابو سعود. سامي الحشاش، انا كنت خاش لك الانيق بس حرقها مؤيد. بس اعيدها، الانيق مكرر، ما راح تبعد. انت سعد الحوطي يعني. لا مرتب السمر كلهم جديد دائما ايه. حيا الله سامي الحشاش ومحمد العزيز الغالي. حياك الله. حبيبي، امسي عليك يا ابو شهد، ومساكم من زمان مو شايفك. ساعة المباركة. ومسي على اخوان المتواجدين وعلى اخوان المشاهدين. واليوم الديكور قديم واللاعبين اللي موجودين دار ما دار هم قدم، لكن بكل الاحوال يعني يردنا حق الذكريات المطلوبه. ها نعم. حياك الله يا ابو محمد. الله يحييك. طيب يعني انا قبل ما اروح الى التقرير الاول اكيد راح يكون مقدمه وعن اسماء النجوم في العصر الذهبي واصلا بطولات الخليج بشكل عام، لكن ما يصير ما اخذ راي الكباتن وهذا الحجم من الاسماء في
البطولات الخليجيه وخاصه في بطوله خليجي 25. خلونا ندردش كذي بالمجمل، نعرف ارائكم في الخليجي 25 الى الان على الاقل، يعني اتكلم بصفه عامه وبعدين ندش بالتفاصيل. بعد اذنكم راح ابدا ويا المرعب جاسم يعقوب. تفضل محمد. حقيقه طبعا دائما كل دورات البطولات حتى العالميه اول مباريات ما تظهر المستوى الحقيقي لاي فريق. يعني لما يتأقلم وياخذ، يعني مثل منتخب الكويت المباراة الأولى كان في رهبة وكان في اللاعبين يعني مثل الخوف، معظمهم صغار، وبطولة الخليج ملعب متروس، يعني ليش بطولة غريبة عليهم، فما نلوم. يعني المباراة الثانية يعني كان ربعنا يعني ونسونا، حسينا ان في عندنا فريق واعد، بدنا نتامل منتخب الكويت لقدام. انا ما بتكلم منتخب الكويت، نتكلم لا انت تكلم تالي على الدوره. عن الدوره الدوره طبعا جماهيريا شفناها ناجحه. ايضا يعني استقبال الشعب العراقي للوفود مبهر. المستويات الفرق ظاهره جديده الان، كل الدول قاعد تقول انا بسوي فريق. فيعني هذه يقلل من قيمة دورة الخليج. دورة الخليج هي مصنع البطولات. كل الدول الخليج اللي وصلوا كأس العالم، اللي خذوا كأس آسيا، واللي منبعها دورات الخليج. دورات الخليج اللي تطلع اللاعبين وتخلي الدول تهتم بالبنية التحتية، بالمدربين، باللاعبين، بكل شيء. دورات الخليج هي لازم نهتم فيها، هي أساس توصل دول الخليج الى البطولات العالميه. وان شاء الله يعني الفرقه اللي قاعد يقولون كل واحد انا مسوي فريق جديد، ان شاء الله يتوفقون ويطلعون لقدام ان شاء الله. فيصل دخيل في شغله مهمه اللي قاله جاسم يعقوب، هذا راي موجود، بس في راي جديد قاعد يقول هي فقدت بريقها لان قاعد تتداخل في البطولات، وبطولات اهم، في تسويق اختلف، في بطولات دوري اهم من كاس الخليج. نتكلم عن الاحترافيه. تتفق معي راي؟ انا بالنسبه حق دوره الخليج، انا اعتبر دوره الخليج هذه لها قدسيتها ولها وقتها لازم يحدد، وهذا في اتحاد الحين الخليجي اعتقد، وكان مفروض ان يكون له دور كبير ان يتفقون بتاريخ معين، والبطولات هم كذلك تكون موجوده، لكن الخليج لازم لها صفه. انا بوجهه نظري لولا دول الخليج لا اي دوله ما وصلت العالميه، سواء الكويت ولا السعوديه ولا اي دوله بالخليج، مع احترامي للكل، اذا مو دوله الخليج هي اللي اسقلتنا وودتنا الى العالميه. اتمنى انه يكون لها وقت محدد، اتمنى انه يكون فيها التزام اداري جدي متعامل فيه علشان يكون له تاريخه وقدسيته في نفس الوقت. لما يكون في تاريخ موحد انا اعتقد هو الافضل، وراح تنجح اكثر من ما كانت هي ناجحه. اما عمليه ان لما يعلن اي اتحاد يقول لك انا بشارك بالفريق الاول او بشارك بالفريق الثاني، انا بالنسبه لي ما اعير اهتمام بوجهه نظري، لانك انت بتشارك بدوله. انت لما تقول لي شنو تبي توصل للناس لما تقول انا بشارك بالفريق الثاني او بالفريق الاول؟ يعني هل انت تهيئ نفسك للخساره؟ هل تهيئ نفسك ان هذا فريق البطوله تستخف فيها او كذا؟ ما تدري شنو هذا، لكن هذا شيء راجع له هو. لكن دوره الخليج احنا خاصه بالكويت انا اعتقد ان هي لازم تكون مهمه كبيره لنا، وقدسيتها لازم نحافظ عليها ونحرص عليها تماما احنا كدوله الكويت، وكذلك الفرق الدول الثانيه لازم تدعم دوره الخليج اكثر من اي بطوله اخرى. سعد الحوط اللي قاله ابو فواز مهم. دوله هي الفريق الاول، الفريق الثاني هي دوله، لكن البعض يشوف ان لما الفريق الاول نجوم، لما شارك فيصل دخيل وجاسم يعقوب ومؤيد وسعد الحوطي والعنبري وسامي غير لما لاعبين واعدين، فالبطوله بدون ما من حيث لا نعلم تفقد اهميته. هذا قاعد يصير في بعض البطولات. يعني شوف اللي قاله ابو حمود قال ابو فواز اتفق وياه بالشيء الكثير، ان دورة الخليج هي اساس المنتخبات الخليجيه اللي وصلت لكأس العالم، اللي اعطت اللاعبين الطريق الصحيح، او اعطت كذلك الدول الاهتمام في كرة القدم
في السابق بجلب المدربين، ببناء الملاعب، الاهتمام بالرياضة. لكن أنت ما تقدر تفرض على دولة إذا عندها مسابقات تشوفها هي صح. ها شوفها أهم. أكبر من مثلا من دولة الخليج. نعم. وأبعد عالميا، انك تقول له تعال شارك في الفريق الاول، ما تقدر تفرض عليه. لكن بتصوري ان يجب انه يحدد لها وقت 2 بهالتاريخ تقام دولة الخليج، علشان الاتحادات تعرف احنا فعلا في منطقتنا تمر في ظروف كثيره، ظروف وايد مرينا فيها، تاخرت وتقدمت وانتقلت وراحت. لكن شوف البطولات العالميه وبطولات اوروبا وبطولات حتى بعض اللي يلعبونها لها وقت محدد. يجب ان احنا كعندنا اتحاد خليج الحين يلتزم في تاريخ معين ان هذه البطوله، والحين رسميا يعني الاتحاد الدولي اعطاك انت الصفه الرسميه، حدد الوقت. شوف الرزنامه اللي حق الاتحاد الدولي، طالع الوقت اللي يناسبك انت بعيد عن المباريات المسابقات ابطال اسيا ولا كاس اسيا التصفيات، وحطها. هذه بطوله مهمه جدا. اذا انت بتطالعها مو مهمه للعب، مهمه للجماهير. شوف الجماهير شلون هي بتعطشه لهالمباريات. صح. لان دائما المنافسه بين الفرق تنعش الجماهير وتنعش كذلك حتى اللاعبين واهتمامهم. صدق يمكن ما في، احنا قاعد نقول فرق على مستوى نقول الفريق الاول، لكن اكو اهتمام، اكو حماس. هذا اللي احنا نبيه. احنا لما يتكلمون اخواني ان هي اساس وانطلاقه اللاعبين اللي وصلوا لكاس العالم فعلا، بس اهتم فيها بالشكل الصحيح. صحيح. عطها الوقت. احنا قبل نطلع معسكرات يوم ما كانت مباريات لمده 20 يوم، الفرق اللي نجيبها الدوري ساعات يوقف، ونجيب فرق على مستوى عالي حق دولة الخليج، لان فعلا فيها منافسه، لان تشارك بالفرق الاولى. منتخبات. لذلك يجب ان نحدد الوقت المناسب يتفقون، ما نلعب فيها مره قاطينها بهالتاريخ ومره قاطينها هني، مره كل سنتين، مره هذه دوره لها قدسيتها مثل ما قال فواز، علينا ان نهتم فيها، لا نبعثرها بهذه الطريقه. ان شاء الله بعد هذه الدوره ان يعرفون شلون يعطون قيمه لهذه البطوله اللي الشعوب كلها تجيها، اللي جايك من عمان حاضر، اللي جايك من الامارات، لان يحبون هالبطوله. صحيح. ونتمنى الشيء هذا يعني الحقيقه ما توقعت يعني ما توقعت انه يعني الحضور الجماهيري من دول الخليج يحضرون. يعني ما تمر في العراق من ظروف داخليه. صحيح. كان وايد ناس متخوفين، لكن لا شفت يعني الجماهير مثل ما كانت اول تحضر باي دوله ثانيه حاضر. الجماهير متعطشه، لها خصوصيه هالبطوله. ما قالوا اخواننا لها خصوصيه ولا مكانها. ابو سعود اللي سمعته من الكباتن واللي احنا نعرفه انه لها خصوصيه عندنا هذه، بس احنا بهذلناها. احنا نتكلم عن الجماهير، نتكلم عن المسؤولين الرياضيين في الخليج، مو قاعد نعطيها التسويق المطلوب، مو قاعد نعطيها الاهميه. يعني مثلا الحين بعد كاس العالم على طول، يعني شلون امنع نفسي من المقارنه؟ هذه مشكلتها انه ورا كاس العالم، يعني على طول باسبوعين، وبالتالي يعني شفنا حتى الاعلام والاعداد حق الفرق كلها ما انعدت اعداد جيد حق هذه البطوله. اعطيك مثال، منتخبنا يعني لعب مباراه واحده حق اعداد بطوله مع يعني لعب مع العراق ولعب ودش البطوله. كل الفرق تقريبا ما كان اكو منتخبات جاهزه انها تلعب، او لان كاس العالم اخذ الاضواء كلها من العالم كله، المنتخبات كلها مشاركه، الانديه واقفه، جميع الأندية العالم واقفة تتابع كأس العالم. وهذه احنا شفنا مستوى الآن في بطولة 25 الخليج مستوى متواضع، يعني فنيا يعني ما شفنا المستويات. تكلم عن السعودية يعني بالرديف، تكلم لاعب الرديف، تكلم عن قطر لاعب بالفريق الثاني، يعني العراق يعني هو كحاضن هذه البطولة تحس انه يعني يبي يعمل شيء.
شوفوا البحرين، يمكن البحرين افضل فريق انا بالنسبه لي على الجولتين هذه. صحيح. انه هو الفريق اللي مؤهل ياخذ البطوله، لان عنده لاعبين خبره وقاعد يتعامل ويا المباريات وبالمجموعات قاعد يتعامل صح. والحين عنده 6 نقاط. عندك عمان فريق يعني شفناه من عقب 2 واليوم الجماعيه الفريق، بس نهايه الفرص اللي تسنح لهم ما في ذاك اللاعب اللي يسجل. اليمن يعني انا عجبني اداءه، يعني تكلم عن تطور بسرعه، يعني التطور اللي موجود. يعني هذا منتخب الشباب وشفناه طلع الثاني، يمكن على طلع الثاني في بطوله، واليوم قاعد يقدم مستوى جيد، لانه يبي له وقت. نعم. الرد على يعني على بطوله الخليج، انا يعني الاخوان جاسم وفيصل وسعد تكلموا. دورة الخليج حنا عشناها خلاص، يعني الكل شاف تجربتها. اليوم صناعة، الرياضة صناعة. أنا أصنع اللاعب، أنا أصنع الإداري. حتى الإداري تحتاجه في مثل هذه الأوقات، شلون أصنعه، شلون يجتمع ويا اللاعبين وشلون يكلمهم. اليوم حنا يعني إذا بنقارن ربعنا السابقين عن الآن كإدارة تختلف. المواضيع اختلفت. صحيح. اليوم الكرة وإدارة صناعة. صحيح. يعني خلنا من 70 دورة الخليج، يعني حنا اعتقد الخليج ما شاء الله عندهم امكانيات، وشفت امكانيات كاس العالم في قطر خلى الناس شعرها يوقف بالعالم كله. صح، بنية موجودة. تحتية وملاعب وهذا خلاص. إمكانيات. هذه صناعة الحين. انا اصنع اللاعب سعود، والاداري. وهذا الكلام اللي قاله ابو سعود سامي مهم. عندنا امكانيات كافه الامكانيات. احنا بالخليج الحمد لله بعز ونعمه وبخير. لكن 10 بطولات اخذ. ايوه، احنا يعني اتكلم مو بس على الكويت، على الخليج. نعم. احنا نقدر ننمي هذه البطوله ونقدر ندعمها، ونقدر لا نخلي بريقه يقل. واعتقد احنا قاعد نمشي في ان نخلي بريقه يقل. ما الوم ان بعض المنتخبات تشارك فريقها الاول، هو شانهم، هم يشوفون شيء. احنا يعني استراتيجيه داخليه، لكن احنا نتكلم عن البطوله وبريقها قاعد يقل. لا مشاهد، شوف، هي يفترض ان البطوله هذه عزيزه على ابناء الخليج. الخليج ينطرون كل 2 هذه البطوله. لابد انه يكون في دعم من الاتحادات كلها لهالبطوله. ومثل ما قاعد ان بريق البطوله بدا يقل، لا المفروض نساند هالبطوله هذه، لان البطوله هذه هي اللي وصلتنا للاسيويه وللاولمبيات وللعالم. هي البطوله. اي لاعب خليجي اذا راح يبي يوصل لهذه البطولات يبداها من بطوله الخليج. هي اللي وصلتنا. فهذه البطوله عزيزه علينا كلنا يا ابناء الخليج. مثل ما تفضلوا من ساعه الاخوان، انا كنت اتمنى ان تكون بطوله الخليج دائما المنتخبات تلعب بمنتخباتها الاساسيه. يعني مثل ما احنا يمكن صارت بالسابق، والبطوله هذه صارت ان المنتخب السعودي والمنتخب قطري. وانا مثل ما قال ابو سعود، يمكن جات بعد بطوله كاس عالم قد يكون يمكن بيريحون لاعبين. وهذا اللي قاعد نشوفه، المستويات متدنيه لحد الان. احنا مباراتين الوحيد الفريق اللي مثل ما قال ابو سعود اللي ظهر بصوره جيده فنيا ولياقيا هو المنتخب البحريني. حتى مو متوسط، انت تشوفه متدني. لا هو افضل فارق. يعني نيت على مستوى اللياقه البدنيه هو افضل المنتخبات. انا قاعد اتابعه من بدايه اللعب لاخر. انا بعد شوي ابيك تتكلم عن المنتخبات، بس تكلمنا عن البطولات. نعم. الان احنا قاعد، انت وجهه نظرك هذه مهمه، انت تشوف ان الفرق لازم تشارك بالفريق الاول او الاساسي. بالضبط، لازم عشان تعطي البطوله حلاوتها مثل ما كانت بالسابق. هذا خوش راي. انا ابي اتكلم واناقش ابو خالد، وانا عارف ارائك. انا خليتك اخر واحد عشان ارائك كذي من قريب، خليك وياي وانتو. ابو خالد، انا ما اقدر اغصب منتخب عنده استراتيجيه، عنده بناء، عنده دوري،
اقول له لا تعال فريقك الاول، خلينا نفترض قلت له تعال فريقك الاول، يقول هذا فريقي الاول. انا ما اقدر اقول له والله هات مؤيد الحداد وهات فيصل الدخيل وهات سعد الحوط وهات جاسم وانبري، لا ما اقدر اعدل ولا لا. ما في اتحاد يقدر يفرض ما اقدر ما اقدر، بالتالي هم يشوفون شأنهم. نعم. بس هذا قاعد يفقد البطوله الا في حاله واحده اللي هي اذا كانت مباراه خيريه او مباراه استعراضيه وفيها تسويق وفيها تفرض على برشلونه ان ميسي يكون صح. موجود ويلعب، هذه ممكن تصير. لكن على الاتحادات، وهذه احنا مرينا في تجربه فيها ب 82 لما فريقنا وصل الى كاس العالم، شاركنا بالفريق الثاني ما حد يحتج. لكن احنا انا اقول دوره الخليج مثل ما قالوا الاخوان هي مصنع النجوم، مصنع للحين. لا الحين فقدت بريق. انا اكون واضح وصريح معاك. يعني أنا أتكلم عن المنتخبات اللي كانت تشارك في دورات الخليج، أتكلم عن الإمارات زهير، فهد خميس، الطلياني ناصر خميس، يعني لاعبين مميزين، مبارك غانم وخليل غانم، في حق قطر منصور مفتاح، دهام، عيسى أحمد، يعني مجموعة من النجوم. تكلم عن السعودية فريق يخرع، ماجد عبد الله، شايع النفيسة، الثنيان، المصيبيح، يوسف خميس، صالح خليفه، صالح النعيمه، يعني نجوم لها وزنها ولها ثقلها. لكن في الفتره الاخيره طبعا الاخوان في الاتحادات طبعا بعد ما وخروا رؤساء الاتحادات اللي لهم شنه ورنه، مع احترامي وتقديري للموجودين الان على الساحه، كانوا لهم ثقل. يعني تكلم عن الشهيد فهد الأحمد، عن الامير فيصل فهد رحمه الله عليه، تكلم عن المرحوم عيسى بن راشد، يعني ذولي سلطان السويدي. كان الصحافه بس تقعد باللوبي تنطر واحد ينزل ياخذ منه تصريح واحد هذا يمكن يهز البطوله من خلال تصريح رئيس الاتحاد. ما بالك في ذاك الوقت كان الاعلام يعني ما هو منتشر مثل الان، يعني كان كشل. لكن في الفترة الأخيرة احنا يمكن شاهدنا ان المستوى ضعيف جدا. وبعدين لما نقول احنا نتكلم عن ان هي يد في ظرف صعب جدا بعد كأس العالم والناس مستمتعة، خصوصا اهل الخليج كانوا متواجدين في الدوحة وشايفين كأس العالم. صح. عرفت؟ فهي يمكن العراق بحقها انها تنظم، وهو محتاجين بعد 43 سنة ما عندهم اي بطولة، مو مقصرين. لكن التوقيت صح كان سيء جدا. يعني كان هناك يجب ان يكون هناك تنسيق مع الاتحاد الخليجي بإقامة هذه البطولة بوقت مختلف. ليش؟ لما اقول لك السعودية يقول لك انا عندي رزنامة في الاتحاد مسويها امشي عليها، ما اقدر اجل الدوري، العب في لاعبين محترفين، عندي دوري ابطال اسيا ادخل فيه، عندي كاس السوبر اللي يقام في السعوديه. فالاتحادات ما تقدر تسوي، هم مو مثلنا، احنا ما عندنا رزنامه موجوده لكن مو عارفين شو نسوي بالرزنامه. هم لا، هذا هم دشوا بعالم الاحتراف. والان بعد صفقه كريستيانو رونالدو بدات الانظار، سواء الجماهير الاعلام يتجه الى المملكه العربيه السعوديه، خصوصا هو يملك اقوى دوري في المنطقه، دوري سريع ودوري قوي، وجود يمكن محترفين على مستوى عالي جدا. فهالامور هذا كلها يمكن اللي خلت اللي قاعد نشاهد في دوره الخليج هذه بالذات 25. وانا اعتقد من وجهه نظري ان هي كانت مجامله سياسيه، نكون واقعيين. صح فيها جماهير ولا شك انه يمكن قاعد نتابع الصحافه والاعلام والسوشيال ميديا، الاخوان في البصره يعني الامانه يعني موقفهم كان طيب مع الكويتيين. وانا اكثر من واحد التقي معاه يقول والله العظيم ان نسافر ونرد ما ندفع دينار، مو مخلينا. انا تو يمكن عندكم معد محسن الايوبي امس واصل يقول لي والله من الحدود للملعب، من الملعب لحدود ايش مطعم من يعرف ان الكويت ما ياخذ ابدا، مو غريبه. فهي هذا كان طبعا ما هي غريبه، هذا كرم. لكن انا دائما كمشاهد او كمحلل او كمدرب ابحث عن المستوى الفني. المستوى الفني في هذه البطوله ضعيف جدا. ابو خالد انت قلت كلمه صح، ترى كاس العالم لو مثلا في روسيا قطر كاو يعني عند اهلنا، وتطلع من قطر تروح البصره عند اهلنا ايضا، لكن التوقيت ظلمهم، وهم يكثر الف خير ما في يعني تغلبوا حتى الامكانيات وكثر خير، بس انا اتكلم ان ظلمهم التوقيت. ترى حتى يعني سابق بطولات الخليج من وين تبدا بدايتها؟ تبدا من رؤساء الاتحادات مثل ما تفضل سعد خالد. الرؤساء كان لهم دور كبير. لما نشوفوا احنا باللوبي وما بينهم الكلام هذا عن المباريات، كان تعطينا احنا روح داخل الملعب. فكان التحدي عن طريق كامل الاسماء نجوم سواء اداريه او داخل الملعب. ما عندي كلمه الحين نجوم. من متى دوري الخليج ما طلع نجم؟ صحيح. بالاول كان كل دوره يطلع فيه 3 4 نجوم
مميزين من كل منتخب. لان قلنا احنا البطوله عموما، انا يعني بروح الى تقرير ياخذنا الى نجوم واسماء خالده في بطولات الخليج، وعندي من النقاش والاسئله اللي ببالكم وبالي الكثير لنجومنا العمالقه. عاشت الكرة الكويتية لحظات ظلت خالدة في سجل بطولات الخليج، أهداف سجلت وإن انتهت المباريات، لكن هذه الإنجازات لا تزال عالقة في أذهان الجماهير. المرعب هو أحد هؤلاء الأسماء التي صنعت التاريخ في بطولات الخليج، فظل اسمه يتردد في كل بطولة. الملك فيصل الدخيل امتلك قلوب الجماهير الكويتية والخليجية بإبداعاته وأهدافه. يا حلو يا حلو يا حلو يا ابو دخيل انت. شوفها بقت حمد ابو حمد، شايفينها؟ شوف الله حاول يحصلها. المخلص عبد العزيز العنبري هو الآخر، كان حاضرا في بطولات الخليج بلمحاته الفنية. خلف هؤلاء يقف القائد الذهبي لهذا الجيل سعد الحوطي الذي كان يقود خط الوسط. أما في الدفاع يقف ذلك المدافع الصلب سامي الحشاش مدافعا عن مرماه. أخيرا المهاجم الذي عرفته الجماهير الكويتية والخليجية باسمه البديل الناجح، وهو مؤيد الحداد. والله انا يعني انا ربيت على هالاسماء هذه. فلو بسال فيصل الدخيل، ترى ما في نجوم نفس قبل، مو تقليلا، بس الحين ما في نجوم نفس قبل زحمه نجوم يعني مو تقليلا قصدي، لكن حتى المنتخب العماني كان في حالته الفنيه قبل متواضعه، الان هم في نهضه وطفره عسى الله يزيدهم، لكن كان في نجوم. يعني الزحمه بالنجوم هذه وين راحت؟ اختفت كذي؟ يمكن احنا بالكويت يعني قله او نفتقد او ما عندنا نجوم. انا اعتقد الفرق الثانيه او الدول الثانيه عندهم لاعبين، عندهم دوري زين، عندهم شيء يعتمدون عليه يتعاملون فيه. فانا انظر لفريقي لبلدي تماما ماكو نجوم، لان بوجهه نظري انا المسابقه المحليه عندي ضعيفه جدا. تمام. صراعاتي انا كثيره جدا، فهذه من الاسباب الاساسيه فيها احنا نمر فيها. لما انظر بشموليه كامله ما اقدر انتقد اللي الثانيين، لاني انا افتقد هذه النجوم. لو انا عندي هذه النجوم ما يهمني. اضافه على هذا يعني كابتن عبد العزيز قال هم الاداريين، احنا عندنا جهاز اداري باتحاد كره القدم ضعيف جدا. لما يقول لي يطلع لي رئيس اتحاد يقول لي انا بسوي استراتيجيه واللاعبين معدل اعمارهم 23، والصحيح
هم 26 ل 27 وداخل الملعب 6 لاعبين عندك اعمارهم 31 سنه 30 او 30 29 سنه. تمام؟ يعني لما تيجي تتكلم يقول لك هذا ضدك او لا، انا مو ضد احد. انا اتكلم لانك انت قاعد تتكلم بجزئيه غلط، بجزئيه توهم الشارع بشيء اخر. الاستراتيجيه مو كذي، الاستراتيجيه تبدا من 2021. هذه الاعمار اللي تبدي فيها. لما تسمع الاستراتيجيه فتجد وين تجيني انا نجوم اذا لاعبين بفصل بين 29 الى 30 وهذول هم اللاعبين وهذا هم المستوى اللي موجود فيها. فهني احنا عندنا هذه المشكله. اذا المشكله دائما احنا نقول اللاعبين اللاعبين اللاعبين، بوجهه نظري لا، نبي اداريين، نبي نغير اداريين، نبي نغير نحط جهاز اداري كله. الجمعيات العموميه هذه لازم كلها تتغير، منظومه، هي منظومه كامله. لأن لما يطلع لي ويتكلم لي رئيس الاتحاد اذا هذا الدليل انه ما يعلم شيء عن اللاعبين. يمكن الاداريين زودوه بمعلومه، اذا زودوه غلط هم كذلك الاداريين ما يعرفون هذا الشيء. هذه بلوه. ان شنو؟ ان اللاعبين هذه انت شلون تقول استراتيجيتي انا بسوي فريق عمره 23 ولما نشوف الطالع نحسبها له. هو خلينا نتفق على شغله ابو فواز، الاستراتيجيه اللي اعلنت ماكو استراتيجيه شفهيه. ما يخالف. لا هو كان برزنتيشن كان. لا انت تقصد لازم اشياء فعليه. لا انت الاستراتيجيه يجب ان تضع تعطيها الناس تقراها وانت تراجع بعدين وهي تشرح بس وين راحت الاستراتيجيه. اذا خلينا بناقشك في الموضوع هذا، بناقشك وانا اتفق وياك في جزء كبير من اللي قلته، خاصه ان القرار انه طلع من الاتحاد ان احنا راح نعتمد على اللاعبين 26. في نقطه واحده عشان اخليك تكمل. تفضل. ما يجوز انك تصرح بشيء وانت تجهله امام الناس، هذه تعتبر انت كانك قاعد تضحك على الناس. متفقين في جانب ان لما تطلع قرار 26 27 وانت تتناقض مع هذا القرار عندك مشكله. بالنهايه انت سوي اللي تبيه، لا تطلع قرار لان انت مالك ادواتك. لكن الجزء اللي بسالك فيه نعطي فرصه ابو فواز، نعطي فرصه. لا اخذ اجابتك الحين، اخذ اجابتك. انا ليش سالك؟ عشان اخذ اجابتك. لا ما تعطي شنو فرصة. الراي اللي يقول لك نعطي فرصه ونشوف اتحاد جديد؟ انت تتفق ولا تختلف؟ انا اختلف. انا لي وجهه نظر اخرى. يلا. انا سالت سؤال واحد من سنتين حتى ما حد يجاوبني عليه بالجمعيه العموميه. اعطوني السيره الذاتيه لاتحاد كره القدم. سؤال صعب؟ انا اعطيك السيره الذاتيه لك انت، مو راح تقول هو يفترض واضح درست كذا بس شنو هدفك من السؤال؟ هذا اللي يختلف. لان هذا اسم دوله. انا هذول الموجودين اللي قاعدين هذا ارث احنا صنعناه، لنا الحق الكلمه، لنا الحق الراي، لنا الحق بامور كثيره، لان هذا اسم دوله مو على كيفه يقعد على كيفهم الناس كل واحد تسوي فيها. الجمعيات العموميه كلها مو زينه. هذه وجهه نظري. قد يكون انا غلط، قد يكون، لكن النتائج هي خير دليل انك انت تشوفها، خير دليل كل شيء. حلو فزنا مباراة منتخب، حلو هذه مباراة احنا فزنا فيها وان شاء الله المرات الجايه وكل شيء، لكن انا اقيس من ناحيه الجهاز الاداري، من ناحيه التفكير، من ناحيه كل شيء. المسابقه المحليه لما تقول لي هالكلام لا احنا ضعيفين، ولما تقول هذا الكلام يجونك ناس صغار توهم جايين يصنفونك انت من هذا ولا من هذا، فتسكت وتوخر عنهم. انت قلت اللي عندك، بس احنا نعطي مجال عشان ما نروح بعيد. حقك نعطي مجال. هو مو حقي ولا حق احد. لا حقك تسال. لا انا قصدي مو حقي انا ولا حق احد، هو حق البلد مثل ما قلت، هذا اسم بلد. كل واحد يقول الموضوع هذا حق البلد. بالنهايه اللي يشوف نفسه يقدر يعطي البلد حياه الله، لما يقدر احنا نقيمه ونقول راينا بصراحه. فيما يتعلق براي ابو فواز، يعني هو بالنهايه فيصل الدخيل لما يقول الراي راي فيصل الدخيل، واحنا كلنا نعرف يعني من فيصل الدخيل، وهو رجل حقاني. قال قد اكون خاطئ، انا عن نفسي اتفق في جزء وجزء اختلف، لكن هي اراء تتقاطع. خلني ما اروح بعيد. على فكره كلكم لكم الحق تقولون ارائكم، يعني مثل ما قال ابو فواز قول رايك، لكن ردوني حق اللي انا ابيه. يعني مثلا تسمح لي ابو سعود ابي اخذ رايك باللي قاله ابو فواز. عندنا نجوم ولا ما عندنا نجوم؟ انت قلت وين النجوم؟ ايه انا اقول لك النجوم تطلع، يعني فيصل يمكن هذه نقطه، في نقاط ثانيه انا اقول النجوم تطلع من الانديه. وين مدربين الانديه المراحل السنيه؟ هني وينهم؟ هي اللي تصنع النجوم. عندنا قصور في هذا العمل؟ ماكو مراحل سنيه مدربين على مستوى
يصنع لاعب وينمي مهارات اللاعب ما عندنا. وينهم؟ تقول لي منو مشكله منو؟ الجمعيات العموميه. الجمعيات العموميه ومجالس ادارات. هذه اي يعني اذا مجالس الادارات عندها مشكله. انا اقول لك مشاهد شوف بعدين يعني القضيه حاضر القضيه احنا فعلا بكره القدم الحين عندنا مشكله، لكن احنا في تجديد لكره القدم. احنا قاعدين نغير، يعني احنا مو غلبنا احنا الامارات ترى احنا صرنا زينين، لا الطريق طويل قدامنا. وحمود قال نقطه، فواز له رايه، انا لي رايي ان احنا ننتظر. انا عارف الناس اللي تعمل وتشتغل حاطت لها خطط وطريق، نقول خلينا نعطيهم سنتين عشان احنا دورينا نبي يصير قوي من خلال الدوري اللي يتكلم عنه ابو حمود. بس بالمقابل الانديه عليها ان تاتي بمدربين على مستوى جيد. مثل احنا ما طلعنا بشيء وصرنا، اكو مدربين كانوا بالانديه يصنعونك، اكو اداريين فعلا بالانديه. لذلك لما نتكلم احنا عن الجمعيات العموميه مو اختيارها للاتحاد، لا محاسبتها للنادي نفسه. النادي اللي عنده اللاعبين اللي احنا ما قاعدين نشوف نجوم تطلع على مستوى عالي، هني من الجمعيه العموميه تحاسب الناديه. لذلك مفتقدين هذا الامر. النادي عليه مشكله هو طبعا اختيار المدرب، اعداد اللاعب مهاريا وبدنيا واخلاقيا عشان يروح للمنتخب. الدور الثاني على المنتخب. الحين الاتحاد ماخذ دورين، ماخذ دور انه يعد الفريق وينميه من جميع الجوانب، لان احنا قاعدين نشوف لاعبينا فعلا محتاجين الى بعض نقول المهارات. هو دور مدرب المنتخب يعلم اللاعب. لا انا قاعد اتكلم عن اي يعني انا قاعد اتفق وياك انه قاعد يقوم دورين. إيه لما جاسم راح المنتخب او عبد العزيز او سامي او مؤيد او فيصل، كانوا هم جاهزين ان المدرب يضع التكتيك المعين ويلعب حسب قدراته. سعد الحوت انت مع اعطاء الفرصه يعني؟ انا الفرصه ما زالت قدامهم. وبالامكان احنا يجب ايش تبي نسوي؟ ترى اللاعب اللي تبيه مو بالجمعيه تروح تشتريه. لاعب لازم تعده، لازم تتعب، لازم انت تحاول تعطيه اللي عندك 100% عشان انك انت هذا اللاعب. لان من خلال مشاهدتي للاعبين انا اعتقد عندهم الامكانيات، عندهم الشجاعه، عندهم القدره، يفتقدون الى بعض احنا نقول المقومات. ممكن هذا خلال خلينا نقول سنتين هذا اللاعب تجده انت غير زين. انا عندي لا في تعليق ما خلينا نقول عنبري انا اسف بس كمل جزئيته وياك. في جزئيه الجمعيات العموميه بالانديه هي لها الدور الكبير وليس الاتحاد هو يصنع الفريق. هذه انا متفق بهذه الجزئيه تماما. لكن الجمعيات العموميه لانها ضعيفه تمام تاتيك بهذا الموجود تمام. الاتحاد مو دوره، الاتحاد يحصد صح، يحصد ما هو موجود في الانديه ويضعهم تمام. حلو. انا لما جالت الجمعيات العموميه كانت ضعيفه، هي ما خدمت انديتها ما خدمتها، انديتها اللي موجودين في مجالس الاداره ما خدموا انديتهم. شلون انا ابيهم يخدمون منتخبي؟ هذا سؤال. السؤال لحظه ايش اسوي زين؟ لحظه اعطني حلول. انا اقول لك، انا قاعد اقول لك ضعيف جمعيات العموميه. انا قاعد اتكلم معك في هذه مشكله تمام. احنا نتكلم فيها متفقين. انا متفق مع سعد ومتفق معاكم، متفق عندنا مشكله. هذه المشكله اللي احنا قاعد نحلها تمام. الجمعيات العموميه يمكن انا اطرح طرح اخر، اقول احنا في عقب هذه المشاكل وعقب سوى استراتيجيه. وزير الاعلام ووزير الشباب قدم استراتيجيه، اتحاد كره القدم قدم استراتيجيه تماما. كل الامور الجمعيات العموميه فيها موجود كل الامور تمام. حلو. اي اسمع الاستراتيجيه القى هو قاعد يضحك علي بالكلام. ليش ابو فواز؟ انا اقول لك ليش. لما تقول لي معدل الاعمار 23 وانت معدل اعمارك 27 26 وبالفريق اللي قاعد يلعبون فيه 6 إلى 5 اعمارهم 30، انا ما قلت الكلام، انا ارد على كلامك. بس دقيقه ترى انا ما اذكر. انا اللي اذكره قال 26 وما راح اخذ احد. قال 23 هذه لا، قال 23 معدل اعمار. يا ربع ساعدوني مؤيد. واحنا نصنع 26 اي 26 اخذ 26. انت عندك 6 لاعبين في موجودين. لان يجهل بهذه النقطه يجب ان يكون الواحد عمره من 21 20 21 يبدا هنا في موجود.
احنا المشكله كلنا معاها، ما نقطها على الاتحاد، احنا عندنا مشكله الجمعيات العموميه، هذا اللي انا بوصله فيها، الجمعيات العموميه. خليني اناقشك ابو فواز، هذه النقطه. خليني اناقشك، انت مو كل يوم عندي، خليني اناقشك. فيصل دخيل وعندي، خليني اناقشك. الان يعني مساله ال 26 هذه حسبناها مو 23. 26 لما سالناه ليش، شوف في اختلاف وفي اتفاقي وياك لا تصرح اذا ما تقدر تلتزم في قرارك، لكن لما سالناه ليش قال في بعض المراكز اضطر المدرب انه يستعين في لاعبين فوق ال30. هذا التبرير عاد مقبول عندك مو مقبول، هذا شيء ثاني. الجمعيات العموميه صنيعه منو؟ عندي صنيعتي انا إيه؟ وصنيعه فلان وفلان، احنا الجمعيات العموميه احنا قاعد نقول لك يعني القصور منا احنا، شلون نحله؟ عطني حل. انا قاعد اقول لك احنا انا مو ما تقدر. انا قاعد اقول لك احنا عطني حل. انا كنت افضل ان في مرحله التعيين. شكرا. احنا في مرحله عمليه لحظه يا اخوي ماهر، احنا في موضوع عمليه التعيين تماما. احنا التعيين، انا لما ارجع على الكلام واتكلم، انا ما اتكلم اني اهاجم، انا اتكلم انا اتكلم بجزئيه هو يقولها، الجمعيات العموميه تقولها، او رئيس الاتحاد يقولها، او نائب رئيس يقولها، او ايا كان يقولها. انا اسمع الكلام، اطالع داخل الملعب القى غير الكلام هذه تماما اعتبرها انا استخفاف بعقول الرياضيين. ترى انت اعتبرتين استخفاف، انا ما ادري وين شفت الاستخفاف ابو فواز. لحظه في رد ماهر بالملعب، كم لاعب عندك داخل عمر 30؟ من 4 إلى 5 في رد قال لا عندك 6 لاعبين، يعني سلطان وسامع عبد الغفور وخالد ابراهيم وفهد الهاجري واحمد الظفيري 5. لا فيصل زايد وسلطان فيصل زايد يعني 6 من 5 ل 6. احمد الظفيري لا انا حسبت احمد الظفيري نعيده. سليمان، خالد ابراهيم، سلطان يعني العزيزي، نص الفريق. نص الفريق تمام. اللي ترى على فكره انا مو متفق، انا اقول لك الاجابه وبالنهايه انت توازنها. الاجابه انا محتاجهم، بس الله يخليك ابو فواز، الله يوفقك، خليني اسمع اراء وارجع لك. انا لا ماكو شيء، هذا رايي. لا اسمع اراء، لا على فكره مو رافض رايك، يمكن عندهم راي افضل، وبالعكس انا مو رافض رايك، بالعكس رايك قاعد ينورنا، بس ابي اسمع كافه الاراء بعد اذنك. العنبري تفضل. يعني انت تقول ليش ماكو نجوم؟ ايه يعني السؤال هذا لازم تساله حق الاتحاد كرة القدم. ليش؟ يعني انت اليوم احنا الاسبوع اخر حلقه تكلم عن المهاجمين اللي عندنا. من المهاجمين؟ حاليا بالمنتخب عندنا راس حربه شبيب، ولما اصيب او لما دش وعكه ابراهيم كميل. هذول اثنينهم مو مهاجمين، وعندك تقريبا 10 لاعبين وسط، وعندك الباقي دفاع. المشكله مشكله المحترفين ال5 اللي احنا قاعدين نعاني منها. صح، نعاني من ال5 المهاجمين. كل نادي عنده 2 مهاجمين و2 مدافع وواحد وسط، وهذه كارثه بالنسبه لنا، مو بالنسبه للسعوديه وقطر، لا بالنسبه لنا احنا. السعوديه عندهم عدد انديه كثير، عندهم عدد كبير، وعندهم كم من لاعبين، وما شاء الله لاعبين يطلعون لك بكل حاره موجود. نتكلم عنه احنا نحتاج تغليص المحترف. تقليص ولا ماكو محترفين تبي؟ لا على الاقل تحط 2 والباقي انت يعني تجتمع ويا رؤساء الانديه وتقول لهم ان انا لازم تعطون فرصه للاعبين هذول. احنا شلون اخذنا فرص؟ سعد الحوط عمره 17، فيصل 18، انا 18، جاسم 18. لا الحين ماكو، ما تلقى. لا واساسي يعطونك فرصه انك تلعب، لازم تلعب. اللعب هو اللي يصغلك، هو اللي يعلمك الاخطاء اللي انت تمر فيها. مرينا احنا، شفت اللي احنا نضيعه، يعني فرص ضاعت من الشوط الثاني ويا قطر والاماره. كم فرص تضيع، كرات عرضيه سهله تضيع، ما في تركيز لان مو متعودين يلعبون راس حربه جاسم، حتى فيصل وانا ما احنا رؤوس حربه.
اكو صلاح الحساوي، علي الملا، جطيلي، حسين، هذول راس حربه. اذا تتكلم ان محطه تلعب عليها انت الفريق كله يلعب عليه، هذه لازم تكون صناعه مشاهد. لازم يعني بالشكل هذا ما راح يطلع مواهب، ما كذي ما يطلع. لازم اصنعهم، لازم اخلي الانديه هي اللي تعطي فرص حق اللاعبين هذول، وموجودين مواهب هذا كان موجودين. انا مستانس على الاداء اللي ظهروا فيه خلال خليجي 25 البطوله. سامي اللي يقول العنبري ترى صدق الحين اذا طلع عندنا لاعب عمره 20 ها نقول لاعب واعد 20. اي معدل الاعتزال عندنا 27 28. بشار عبد الله اعتزل 28 دولي، يعني 20 او 21 واعد. يعني بس وازنها لي، احنا ما عندنا مواهب ولا ما عندنا صقل المواهب؟ ما نعرف شنو الوضع. لا شوف، اول شيء بالبدايه بعدين برجع. يلا انا بتكلم بالنسبه للاتحاد. تفضل. انا سبق اني اتكلم قبل شهرين او ثلاثه. انا ما اقدر اقيم اتحاد تو صار له شهرين ثلاثه واقول ان هذا الاتحاد فاشل او ما مو طموحنا هذا الاتحاد. لا، انا اليوم ما اتكلم عن رئيس الاتحاد، اتكلم كاتحاد كامل. انا لازم نعطيه فرصه مثل ما اعطيت غيره بالسابق وكملوا دورتهم ل4 سنين، انا اعطي هذا فرصه. وذيك الساعه غيم، وكل سنه اشوف اذا كان في تطور بالاتحاد على مستوى منتخباتنا، اذا في تطور ولا لا. اذا كان في تطور لا اعطيه استمراريه. بالنسبه للمواهب، احنا عندنا مواهب بس المواهب مو قادر تاخذ فرصه. انا تكلمت في النقطه هذه وانا اقولها حتى الحين حق رئيس الاتحاد. احنا تكلمنا بالسابق يوم كان الشيخ احمد يوسف، وكنا نطالب وكل القنوات الرياضيه كانت تطالب ان نقلل من هالمحترفين. احنا عندنا مشكله في خط الهجوم، عندنا مشكله حتى في بالدفاعات. اليوم هذا كان مهاجمين كان قدامك 4 وغير كل نادي كان فيه 3 4 ينافسون. انا اليوم لما يكون عندي بس شبيب الخالدي ويوسف ناصر طبعا ما تم اختياره. اذا شبيب الخالدي ما تشوف فيه مهاجمين منافسين له بيطل على نفس مستواه. من وين يطلع؟ من وين يجيب؟ وهذا النقطه اللي انا بقولها، ان لابد ان تقلل المحترفين. انا اجيب كل خط في محترف، هجوم لاعب وسط ولاعب بخط الدفاع. يعني 2 3 محترفين؟ بس 2 أو 3 ما تجيب اكثر. واثنين انا ترى بدايه الاحتراف بالكويت احنا بالسابق ليش كان في نجوم في كل خط نجوم؟ لان كانوا يلعبون، كانوا ماخذين فرصتهم. اليوم احنا عندنا لاعبين مركونين على الخط ولاعبين خامه طيبه بس مو ماخذين فرصه. اذا كل نادي عنده 5 محترفين وتجيب لي بخطوط مهمه خاصه في خط الهجوم وقلبين الدفاع. زين جاوبنا، احنا عندنا مواهب؟ عندنا مواهب بس مو واخذ فرصتها. طول حياتنا نسمع الكويت ولاده عندنا مواهب. انا شلون اقيم اقول لك اذا عندي لاعب عطى فرصه وشوفه. احنا عندنا مواهب. انا يعني خلينا ضحكه بعطيك الجناح اليمين هذا راح اسال. انا بعطيك نقطه. حاضر ابو محمد، بعطيك حاضر ابو محمد. بس بقول عن شغله. يوسف الرشيدي تاملنا منه خير ان هذا اللاعب وراح نادي الكويت ما قدر ياخذ فرصته. لاعب على مستوى. بيليش لاعب توقعنا ان هذا اللاعب راح يكون ما اخذ فرصته. لاعبين زين هذه مركونين كم اعمارهم صارت. فاحنا قاعد اتكلم كرئيس بس هذا من دوره سامي اللي ما يتم اختياره للمنتخب. مو المفروض المدرب او سياسه الاتحاد يقولون حق المدرب ذول لاعبين المنتخب الاولمبي وهذا هداف المنتخب الاولمبي. بالضبط. هم يقولوا له ليش ما تكلموا؟ ليش ما تكلموا؟ انا بقول لك شغله. شنو دور رئيس الاتحاد؟ انا بقول لك شغله. في لاعب موجود يحب المنتخب من الانديه الدرجه الثانيه؟ في لاعب موجود ولا لاعب؟ لا الدرجه الثانيه لا ولا في. كلهم الاساسي اكيد لا ما في. لان ما في احد يروح هناك. هل ما في لاعبين موجودين في الانديه؟ التركيز كله على الانديه الدوري الممتاز وهاملين هناك. زين شو تبي اللاعب اذا ما تشوف لاعب مدرب منتخب موجود؟ عطني حل. احنا كنا قبل لما نشوف مدرب منتخب فوق
نذبح نفسنا خل قبل يا سامي، عطني حل، عطني حل. الحل ان اقلص اللاعبين المحترفين واعطي فرصه حق اللاعبين كم العدد اللي طالب فيه؟ 2. حاضر سعد، بس اسمع مؤيد الله يحفظك. مؤيد اول شيء بس دقيقه قبل اول شيء خليني اتكلم دقيقه انا بس دقيقه والله محمد مؤيد مو معازم، مو معازم، هو تنظيم حوار. اسمعني، ادب الحوار، ادب الحوار احنا اساتذه فيه. انا طبعا اسمعني بس سؤالي. في ناس يقولون الكويت ما فيها مواهب. فكره الكويت ولاده هذه يعني مرفوضه بالكويت. انزين، انا اول شيء برد على سؤالك اللي سالته بالنسبه ليش فقدنا المواهب في منطقه الخليج مو الكويت. تمام. انا اعتقد سببه انا من وجهه نظري المتواضعه لما وضع الاحتراف والمال فقدنا المواهب. وهذا ترى لو تعمل دراسات راح تشوف ان هذا الكلام صحيح. حلو الكلام. لان كل اللاعب يفكر بالماده وهذا حق مشروع. صح. لكن ساعات المال يصير نعمه ونقمه. احنا مو مثل اوروبا. اوروبا نشأ على الاحتراف، فهذا عندهم سيستم ما يتغير. هذه وجهه نظري. نتكلم عن من يرسم السياسه لكره القدم في الكويت هو الاتحاد. اعلى منظومه واللي يفرض رايه على الانديه. لما سامي قال خلينا نعطيه فرصه، ليش اعطيته لي قبل؟ ترى انا ما دافع عن احد، انا قدامي رؤيه وقاعد اشوف نتائج، ودائما الرياضه لغه نتائج وارقام. تمام. صحيح؟ احنا من البدايه لما قبل لا يذهب اتحاد احمد اليوسف قالوا قللوا من 5 إلى 4، صح؟ صحيح. اتفقوا يا الاتحاد الجديد ردت 5. اذا وين قراره؟ وين سيادته؟ كان هو المفروض شايف. وانا ليش اقول لك ما عندي امل بالاتحاد؟ يعني ما اقول لك ما من الطب باللغه العربيه. الاتحاد هذا ما من الطب. ليش؟ لان الاتحاد السابق ترى تغير شخص واحد، دش شخص واحد رئيس، والاعضاء موجودين واللجان موجودين واللجنه التطوير موجوده. شنو الجديد؟ قول لي شنو الجديد؟ انت كان المفروض انت اللي تفرض قرارك، لان انت هدفك من تطوير الكره الكويتيه، وتعرف تماما ويعرفون تماما اذا انت ايش حق حاط لك مدراء يكتبوا لك تقارير في كل بطوله، ليش اخفقت؟ ليش هاللاعب نزل مستواه؟ صح ولا مو صح؟ واكو تقارير تعرض على مجلس الاداره ويشوفونها. كان يفترض انت تقعد ترسم سياستك، عندك روزنامه امشي عليها. لا يبغى. انا صار لنا الحين يمكن 4 سنين، يمكن صار حديث بيني وبينك صار لنا كم 5 سنين ما نشوف اهداف للمنتخب الكويتي او اكثر، صح ولا مو صح؟ صحيح. فبالتالي اقلل العدد، انا اللي ارسم سياسه، افرض وجودي على الانديه. لكن ما قسيت شوي على الاتحاد؟ لا مو قسوه يا جماعه الخير. لما تقول ما تغيروا، ما تغير النظام، هو يمكن بل الاسوء. والدليل لا الاسماء انت تتكلم على اسمعني لا مو اتكلم عن عمل. لا انت قلت دخل واحد، قلت اسمعني مو الشخوص، هم الاشخاص الموجودين. لجنه التدريب ولجنه التطوير ولجنه الانضباط وما شابه ذلك والمسابقات. انا اتكلم عن تطوير، اتكلم عن عمل. ترى مو شخوصهم، انا ما اجي مفهوم. انا انتقد عمل. عدل من بدايه الدوري كثرت المشاكل. مو معقول الاتحاد عنده لائحه وعنده لوحه وعنده نظم وعنده قانون يمشي عليه، مو عارف. تصير مشكله بكل مباراه، مشكله كل مباراه نادي يرفع كتاب ورفع قضيه. يعني هذه مو رياضه يا جماعه الخير. جديد علينا. نعم. جديد علينا، صار لنا 7 سنوات. انا ايش قاعد اقول لك؟ هذا غلط. بس دقيقه مؤيد، الحل انا بعطيك حلمك. الله يخليك، خذ بعطيك. لا انا ما بك ابي اسولف وياك. سوالفك حلوه، عجبتني بسولف حبيبي الله يحفظك. يعني مو جديد علينا. فلما احنا نقول وسامي قال نعطي فرصه نشوف. سعد الحوطي بسمعني يلا تفضل. يعني والله مو ضدك، انا بالنهايه ترى ما لي راي بالموضوع، انا اخذ دور الغائب. لا هو راي يمكن رايي صحيح. لا انا بس اسمع اخذ دور الغائب واصله حق المشاهد. نعم. نعطي يعني مساحه، بس نشوف على الاقل نشوف شنو بيسوي اول بطوله يدشونها. خليني اقول لك يعني هل هذا مرفوض؟ اسمع وين اخوك. لا هو مرفوض. تبي الحل الصحيح. يلا اول شيء خليني على سالفه المواهب. يعني انا ما اتفق ان تقول عندي مواهب. الموهبه يفرض وجوده. الان واحد عمره 21 سنه 23 سنه قاعد على دكه الاحتياط ما يلعب، خل وجود 5 محترفين. لكن انا مهارتي، انا لما احصل الفرصه، انا شلون وصلت؟ حصلت فرصه، بس فرصه اقتنصتها. فلا تقول لي الموهوب انت الحين في المنتخب، صح فاز المنتخب، لكن انت لو بتطلعها من الناحيه الفنيه، هل عندك لاعب موهوب يقدر يغير لك المباراه من خساره الى فوز؟ لاعب عنده الحلول، لاعب مهاري، لاعب صانع لعب، صح ولا لا؟ هذا ترى بس ترى في رد. المنتخبات اغلبها ما فيها اللاعب الاوحد. انا اتكلم عن منتخبنا على الاقل المنتخبات على قاعد اللاعب الاوحد. يعني البحرين ما فيها اللاعب الاوحد، الامارات ما فيها اللاعب الاوحد، العمان ما فيها اللاعب الاوحد. تكلم عن البحرين، انا بيك على البحرين. البحرين اول شيء يلعب في كل بطوله روح قتاليه، منظومة. شخصيه بطل، استقرار فنيا اداريا، لاعبين عنده استقرار ويلعب قوي. ومعروف عن منتخب البحرين ترى من زمان يلعب كره وصعب يعني يمكن على ايامنا كان احنا نتواجه معه صعب، ماشي على هذه المنظومه. لكن يبقى له شخصيته في الملعب، له وجوده.
احنا يا رجل احنا ليش الكويت كلها استانست من زمان علشان الفوز وفزنا 1-0 ومن اللي مسجل الهدف؟ لا بس شفنا لعب. اتكلم انا انت يا منو اهم زين الله يخليك خلينا ننقلب سؤال عشان بروح حق سعد. منو اهم الاداء ولا النتيجه؟ لا النتيجه النتيجه اهم من الاداء. في البعض يقول اعطوني اداء ولا تعطيني النتيجه. اسمع النتيجه ساعات الاداء مو كل مباراه تمشي وياك صح يمشي وياك. انا بتكلمك عن شنو الحل. لا ما قلت الحل؟ لا بعطيك الحل. الحل عشان سالت يلا شنو الحل؟ يلا شو الحل؟ الحل الوحيد يمكن هذه عرضني للجميع. شوف اذا ما صار تعيين في جميع الاتحادات مو القدم، انا ما اكلمك على القدم، لان اذا انت حاط رقبتك بيد الجمعيات العموميه اللي غيروا القوانين الاخيره انه يقعد 30-40 سنه قسما بالله وانا موجود قدام المشاهد وانا والله بتقعد 30 سنه تعاني وراح تروح اجيال. تعيين وين؟ كل الانديه؟ اسمعني التعيين وين؟ قول لي. خليني اقول لك ترى هذه مو عيب. لا عطني خطه. اي انا اعطيتك السيناريو. سووها قطر وسووها مصر اللي متفوقه وسووها قطر. انا يبقى اخذ نتائجي واخذ تصنيفي واخذ قوانيني واروح حق المنظمات الدوليه كشخص اذا كانت الدوله تبي رياضه صحيحه حلو. واروح اقعد مع المنظمات الدوليه. تعالوا يا جماعه انا تحكمني جمعيات عموميه وعندي قانون وما اقدر اغير رياضتي وهذا تصنيفي. ترضون وانا قاعد اصرف وادفع من جيبي. فانا اعطوني فرصه 4 سنين انا بعين عشان اغير نظامي. غير هذا لا نضحك على بعضنا. زين قبل لا تروح حق سعد قبل تروح حق سعد بس كلمه حق ابو خالد. من يرسم الرياضه الكويتيه مو الاتحاد قدم اللجنه الاولمبيه الكويتيه. شوفوا عشان ما بس هي دوره شباب بالقانون الجديد اللي سووه سامي حطوها بركن. شباب احنا بخليجي 25 عشان ما ندش في الدهاليز هذه موجوده ويانا طول السنه. بس ابي افتح موضوع بس بقول موضوع بس ما نبي نناقشه. موضوع ان التعيين لا بقوله لازم اقوله لانه وجب. موضوع ان نعين قد يكون صحيح بس في ظل الاوضاع الرياضيه هذه وقالها الملك قال من يحميني من التصنيف. انا ايد فيصل. من يحميني من التصنيف. انا لما يعينوني مؤيد عين ماهر قال له انت امسكه. منو يحميني ما يصنفوني ان انا محسوب على ماهر ولا محسوب على سعد الحوطي. اوكي خلينا نروح حق سعد الحوطي. سعد الحوطي تفضل. لا ما نبي احنا ندخل لا اي والله وخرنا عنها ونتوسع يعني عمليه الاحتراف واللاعبين المحترفين والقرار اللي يتخذ في انك تحدد 2 أو 3. انا اعتقد في بدايه السبعينات وجاسم يذكر ممكن فيصل كان وزير الشؤون في ذاك الوقت خالد المضاف. نعم. وهو قرر ان ما في محترفين بالكويت مو الاتحاد الوزير هو اللي قرر ما عاد يمكن حراس المرمى. وهذه الفتره اللي استفدنا احنا كلاعبين ان يلعبون بانديتهم ما عندنا محترفين. انا اللي قاعد اقوله يسمعوني الاتحاد ابي سنه واحده او انه قبل لا ادش على هذا المحترفين الحين اللي بالانديه قاعدين يلعبون فادوا انديتهم مستوى ما اقل من اللاعبين. مستوى المحترفين فادوا انديتهم. انت شو تشوف؟ انا اقول لا مستواهم ما اقل من اللاعبين. انا اقول لا ما فادوا انديتهم. انا اتمنى ان يلعبون الانديه بدون محترفين سنه واحده وخلنا نعطي فرصه للاعبين بس على شرط. شنو راح يصير؟ صح كلام. على شرط واحد على شرط ان الانديه تاتي بمدربين على مستوى عالي. من يلزمهم ابو محمد؟ لا يلزمونهم. منو؟ الهيئه تلزمهم. الانديه لما تقدم لك تقرير المدرب الهيئه تشوفه ما تفضل. الاتحاد هذا المدرب اعرف تاريخه شنو يسوي وين راح عرفت عشان اني انا ذيك الساعه اقول فعلا هني اذا عندي مواهب ممكن هالمواهب يصنعونها المدربين. خلينا نعطي روحنا سنه ونجرب ونشوف. يعني والله كلام حلو بس ترى ما فاضل اقول لك بصراحه. سعد الحوطي انا احب كلامك بس ترى ابو محمد نظري ابو محمد ترى نظري لا تزعل مني الكلام نظري. يعني في نادي يلزمه الهيئه والله يجيب المدرب الفلاني لا تجيبه زين ما عندي فلوس ما عندي فلوس. كلامك صح بس عطني طريقه للالزام. ما تعطي فلوس. ابو محمد ما ذكر عن اللاعبين اول اتفق جزء معاه بس خلينا نسوي سويتش. خلينا نغير الاداريين بالانديه. شلون؟ لما اول مثل ما ذكر ابو محمد قال اول لما دش نادي الكويت في مستويات الاداريين اللي كانوا موجودين مستوى عالي جدا يعطونا جزء بسيط منهم حق النادي. القادسيه نفس الشيء، العربي نفس الشيء، الفيحيل نفس الشيء، كاظمه نفس الشيء. كانوا مستوى الاداريين يعرفون باختيار اللاعبين. هم اللي صنعونا. الانديه كانت تصنع باداره ما
كانت في عمليه الجهاز الاداري على مستوى عالي، اللي وكيل واللي وزير واللي تاجر واللي كذا وكذا، كانوا يحبون النادي ويحبون حريصين. احنا عندنا مشكله اداريه، مواهب مثل ما كابتن سامي قال، ابو محمد قال، بالكويت يحبون الرياضه، بس اداره لما تكون عندك مستوى اداره على مستوى عالي، من وين اجيب؟ اكو موجود، الكفاءه تروح لها ما تجيك. زين يعني من وين؟ ما ابي اقول ما عندنا قله. لا ان شاء الله حاضر يا ربع. انا متفق يا ربع ترى انا قاعد انقل لكم هموم جيلي. ها قاعد انقل لكم هموم جيلي. لازم ارد على كلام فواز. لا انا لان بالانديه الحاليه ابتعدت الرجالات الرياضيين، احنا نعتبر روحنا المفروض متواجدين في انديتنا، لان احنا نكمل الجيل اللي علمنا السابق. عرفت؟ جاوبني صح ولا غلط؟ النظام الانتخابي في الانديه هو السبب؟ ممكن انا ايد فواز. اوكي زين يا الربع خل نريح. عندنا تقرير يا ابو حمود، نريح شوي. تقرير محمود في النوم. لا ما في النوم الحين، بيصحصح بعد التقرير هذا. تقريرنا عن الهداف التاريخي لبطولات الخليج. خلونا نشوف التقرير والعوده ان شاء الله. جاسم يعقوب وحسين محمد وفاروق ابراهيم وجاسم شات في الجول وجاب جول، شات في الجول وجاب جول، جاسم يعقوب حطها يزيدك يا ربي. لعب قدام طب جاسم يعقوب جول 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 جاسم يمينه. في بطولات الخليج التي مرت هناك لاعبون خلدوا أسمائهم في تاريخ البطولة وتربعوا على عرش الإنجازات، لكن هناك لاعب واحد فقط ومرعب واحد فقط هو من يملك لقب الهداف التاريخي لبطولات كأس الخليج، الهداف جاسم يعقوب. أبو حمود شارك في 3 نسخ من كأس الخليج فسجل خلالهم 18 هدف، البداية مع الدورة الثانية وسجل فيها 3 أهداف، أما الدورة الثالثة فسجل فيها 6 أهداف. فاروق بيحلي، حلى فاروق، كرة على جاسم يصلحها براس العوض، جول جول الله يا زينك يا حسين ويا جاسم لفاروق، حلوة جاسم الله كرة حلوة ابو حمود بيحط كرة قوية جدا. وفي كأس الخليج الرابعة استطاع المرعب من تسجيل 9 أهداف. توصل الكرة إلى جاسم يعقوب مع الكرة وماشي جاسم محمد محمد لجاسم يطلعها جاسم اسمه جول حطها جول حاول اياه انجز جاسم جول حلوة حط جاسم شباب قوية. يعني جاسم يعقوب اكبر من لقب هداف خليجي، احنا بالنسبه لنا جاسم يعقوب يعني بالنهايه، بس انا يعني لما اتساءل وما راح يجاوبني احسن من اللي موجودين. يعني الحين الجيل ترى يعني الاجيال يغطي عليها النجوم، تغطي على النجوم هذه سنه الحياه. سعد الحوطي لو يبي سلك واحد من الناشئين، ليش جاسم يعقوب يعني شو تقول؟ لأنه هو اللي كان اللاعب اللي في أي لحظة ممكن ينقذك في المباراة، يرد لك الروح. جاسم وجوده مع الفريق أكثر من مهم، لأن في كثير من المباريات كنا نحتاجه وفعلا يمكن ما نحقق فيها الفوز، لكن وجود جاسم في هذه المباريات، بعض المباريات المهمة جدا قاعد أتكلم، مو أي مباراة. يعني بعطيك مثال، مباراتنا مع منتخب ايران بالكويت 2-1، لو تشوف جاسم شلون الهدف اللي صنعه حق فيصل شلون خذاه من المدافع متقدم عليه، لكن الروح والرغبه في انه ياخذ الكره مع ايران قولته هاي مع كوريا اللي يحجزها وخذاها. اكو يعني شوف يعني حتى عزيز عنده فيصل لما يكون قدامك في مباريات انت ترتاح بالملعب، لان في اي لحظه هذا اللاعب ممكن يسجل لك الجول.
عاد شلون ما تدري انت تصنع له الكره. يعني على ايام فاروق رحمه الله عليه، حمد لما كان معانا بلوشي، كرم، عبد العزيز، سعود، هذول لاعبين يعني هو يتحرك برمشه عين يقول الجول. يعني المدافعين لا يمكن يمسكونه في الحز او في القوه او بالضرب. قوي جاسم، سريع، يعرف شلون يتعامل مع الكره بريله اليمين والشمال وبالهيد. ازيد من جول على المنتخب العراقي العسكري شلون حطاه براسه. هذه يعني الامور. يعني لما انت تقول جاسم تقول اي فعلا هداف. يعني احنا شفنا مهاجمين وايد، شفنا الصراحه، خلي العالمين على مستوى اسيا تكلم. ها جاسم غير يعني اللي افتقده جاسم وحتى عزيز العنبري، القنوات الفضائيه ما كانت موجوده في ذاك الوقت. صحيح. لذلك الشهره مالتهم ظلت عندنا وبالخليج وبالدول العربيه. هذا الفرق لما تقول جاسم المرعب، وفعلا هو مو مرعبنا احنا المدافعين، مرعب الحراس. انا صاحب مقالب. شوف سعد قال كلمه انه مع اللاعب الكوري مدازز. يعني هو قوي وانا بالقوه، مجاري بالقوه. ليش؟ لان كنا اول نتمرن حديد، نتمرن كرات طبيه. هذه وين الحين؟ اتعدى نادي فيها هالاجهزه كلها. البحر بعد، والبحر والرمل على البحر، كل شيء. هذه قوه اجسامنا كلنا. شوف بعض اللاعبين الحين ماكو عضلات. مو بس ماكو عضلات، انت تشوف اي كره يسقط لانه يبي فاول، لان الحكام في دورينا يعطونهم. فيعني الحكام الخليجيين ما يعطونهم. انا بعفيك عن الكلام عن نفسك، باخذك الى نقطه مهمه. ترى تكلم عن الفضائيات وما الى ذلك. الحين محظوظين النجوم بالفضائيات والسوشيال ولا لا؟ والله اعطاهم هاله يعني اكبر من ما يستحقون. لا طبعا محظوظين، هم معهم السوشيال، هذا الميديا والاتصالات الحين صايره هذه. إيه؟ يعني اعطيتهم زخم حق اللاعبين الحين، لازم يستغلونها صح. بعد قاعد يستغلونها غلط؟ ما اشوف يعني قاعد يلاعب يشد حيله ولا لا، لازم يشد حيله اكثر اللاعب. اي عشان يطلع اكثر. زين، في نقطة يعني انت الحين ذكرت مثل جاسم يعقوب كهداف دورات الخليج. احمد طرابلسي اول حارس مرمى ما دش عليه هدف بدورات الخليج. الدوري بالكويت ما قول على طرابلسي. صحيح. ما ننسى الموضوع. عندكم اسماء، انتم عندكم اسماء. لا اذا بعدها لا ما راح وشاهد. لا بس في شغله، وانا قاعد الشباب قاعد يتكلمون، قاعد رديت شوي ورا. تفضل. لما قاعد نتكلم ساعه المهاجمين، لعبتنا بتصفيات كاس العالم مع الصين اللي بالكويت، قاعد اتذكر الاحتياط لما تشوف ادم، ناصر الغانم، حمود، انا منو الخامس الاحتياط؟ منو؟ فتحي. شوف دكه فتحي احتياط. شوف دكه البدلاء. يعني عشان انا اقول لك شوف المهاجمين زخم بالنجوم. نعم، ما شنو كان نجوم. الكلام كثير ابو سعود، بس انا دائما الذكريات نخليها صف ثاني. في اشياء يهمني رايكم فيها، في اراء طلعت ايضا جديده، وانا اخذ دائما النظريات الجديده واخذ رايكم فيها. ان يحق حق السعوديه وقطر في ظل هذه الطفره، وفيصل دخل بك تنتبه لها لان رايك ايضا عقب ابو سعود. يحق لهم ما يشاركون في كاس الخليج لان عندهم نهضه. زين، احنا قبل كنا فارقين عن الخليج. هل في نفس المنطق كان يحق لنا ان ما نشارك؟ عطني الموضوع في ميزان. يعني لا، يعني هي وصولنا كاس العالم يعني تغير المفهوم حق ادارتنا، حق مدربنا. يعني كارلوس وشيرول والمدربين ويا الشهيد فهد الأحمد، سياسة الاتحاد كان يعني اول شيء اجتمع فيني الشهيد فهد الأحمد، قال لي عندنا بطولة الخليج، الحين وصلنا كاس العالم، عندنا بطولة الخليج، ابيك تكون ويا الشباب تشارك. قلت له انا تحت الامر. قلت له منو جاء؟ قال محبوب ونعيم ومؤيد سامي وسويد ومحمد ابراهيم وبدر عبد الجليل وحمد عبد الرزاق واحمد عسكر، كل الشباب، جمال الله يرحمه، جمال الله يرحمه. قلت له تم، انا وياهم واللي تبي منه حاضر. هذا لعبنا 3 بطولات، يعني لعبنا تصفيات كاس العالم ووصلنا
وصلنا كاس العالم، والخليج ودلهي عقبها على طول. من دورة الخليج رحنا دلهي، يعني هم أنا شاركت فيها، يعني أنا الكابتن. ريح جاسم، فيصل، سعد، المجموعة كلها ريحها، لأنه كان يعتمد على الصف الثاني هذا اللي عقب كاس العالم. وهذه في استراتيجيه، خطه، وهذه الاستراتيجيه، هذا المنطق يقول كذي. عنده لاعبين، عنده شاف فريق الاول وعنده الصف الثاني موجود. لما تقول الاستراتيجيه، لما مجلس اداره قوي ما رد على الانديه، ولا كلم الانديه. اظن لعبنا بغير دوري، صح؟ ما شاركنا بالدوري سنه ما شاركنا. ما قالوا وقف الدوري، لا قال هذا الدوري لعبوا باللاعبين اللي عندكم. هذا قرار الانديه. لما اسمح لي بشاهد جزئيه بسيطه. بما ان حان في اجواء دوره الخليج، احنا ما نبي نتكلم عن الماضي، نتكلم عن الحاضر. الان احنا مقبلين على مباراه مهمه قويه، صح؟ فيها تحديد مصير، وكل الاخوان استلموا في الاداره. احنا لما نقول وركز بفواز ان عندنا الخلل في الدرجه الاولى هو الاداري. الان شلون تعامل اداره الفريق، اداره المنتخب، شلون تعامل خليه حق بعد شوي. عندي تقرير، خليه بعد شوي. شلون تهيئهم للمباراه هذه؟ تسمح لي بعد شوي؟ اساس عندي تقرير بعد شوي ونرد له. ابو فواز قاعد نتكلم عن فارق المستوى. الان في نهضه، الله يزيدهم، اخواننا في السعوديه واخواننا في قطر. فالبعض يقول يحق لهم ما يشاركون في دورات الخليج الا بالصف الثاني، ويرد عليه منطق اخر يقول لما كنا فارقين، واحنا دائما نتكلم عن الارث، يعني لما كنا فارقين كنا نشارك. فهل اختلف الزمان؟ لهم حق، فهمني بالامور هذه. ما اتكلم عن السعوديه وقطر، لكن اتكلم عن المنطق. يعني احنا بالنسبه لنا تراجعنا وايد بالكويت. بالنسبه للاخوان هناك في قطر او في السعوديه، هذه منظومه، سياسه كامله من الدوله، تنزل كامله متكامله. صحيح. تمام. والرياضه ليس مشكلتها بس لاعب، هي منشاه وهي جهاز طبي وجهاز فني وصيانه وكذلك اعلام واداريين وكل شيء. هذه منظومه تصير كامله متكامله. زين، احنا دائما هنا انا يعني مع احترامي للكل لما اسمع يقول اكو نظام احتراف بالكويت. نظام الاحتراف يعني في وجهه نظر بالنسبه، يعني انت المفروض تسال لما تبي تسوي هناك لما سموها بدعم من الدوله، بسياسه من الدوله كامل متكامل. انا ما اعرف تفاصيلها، ولكن قعدنا مع ناس دائما تشوف الدوله هي، والدليل على هذا لما صارت كاس العالم في قطر، ويعني انا ويا كابتن سعد عايشناها من بدايتها. كانت خطة مرسومة كدولة كامل متكاملة. هي صح الهدف كأس العالم، ولكن أربطتها بأمور اقتصادية وسياسية فهذه خطة تكون متواجدة ونجحوا فيها والله يوفقهم. كذلك الآن السعودية احنا كرياضيين ليش ما احنا نصير مثلهم؟ هذا السؤال احنا دائما نقوله، ليش احنا ما نصير مثلهم؟ من حقهم يسبقونا، ومن حقنا مثل ما اول احنا كنا سابقين، من حقنا ان احنا نتعامل معاهم ونرجع نشوف شنو اللي احنا فيه. افتكر احنا كان عندنا صراع شرس جدا في الحركه الرياضيه كبير، وهذا هذا لا، هذا ما ادري تمام. الحين بعدين مردها لازم تحسم بهذه النقطه. هذا الفرق، فرق اللاعبين. انا بوجهه نظري احنا كلاعبين كنا في الاول في الخليج احنا مسيطرين، مع العلم احنا هواة، ما كان في احتراف. هذه نقطة مهمة لازم الكل يعرفها. انا دائما اقولها، الهاوي اشجع من المحترف، الهاوي مخلص اكثر من المحترف، الهاوي اعتمد عليه اكثر من المحترف. نظام الاحترافي صح، نظام الاحترافي، لكن النظام الاحترافي هذه منظومه كامله تاتي من الدوله، ما تاتي مني انا ولا يطلع لي رئيس اتحاد ولا رئيس نادي ويقول احنا بنسوي كذا. لان انا اللي اشوفه الاحتراف لما تدفع مبلغ يجب ان يرجع لي هذا المبلغ، مو يروح. صحيح. هني لا، قاعد يدفع المبلغ ويروح، لا هو يرجع دائر كامل متكامل. وهذه مو احنا ما نعرفها، هذا لازم احنا نستعين فيها بناس اقتصاديين، بناس سياسيين، بناس خبراء، تضع بإيعاز من الدولة، مو انا اشتري مشروع دولة. صحيح. لكم تحية من اخوكم فيصل برقبة جميعا، ويقول الكلام اللي قاله جاسم يعقوب انا ادعمه
ويقول دائما افكر فيه واقوله في البرامج، لكن تحياتي للجميع. يقول خوش كلام قاعد اسمعه، فتحياتنا لك يا اخوي ابو مسلط. انا ابي اروح الى تقريرنا القادم عن نظره فنيه عن الجوله الثانيه في خليج 25، ونتكلم عن الحظوظ ونتكلم عن الخطوه القادمه والجوله القادمه، شنو اللي راح يصير والحسبه. نشوف التقرير. الجولة الثانية من بطولة كأس الخليج 25 انتهت وحملت معها الكثير. ففي بداية الجولة استطاع المنتخب العماني من تفادي مفاجأة المنتخب اليمني وتغلب عليه بصعوبة ب3 أهداف مقابل هدفين بعد لقاء مثير من الطرفين. وفي نفس المجموعة التقى المنتخب العراقي مع المنتخب السعودي. هذا اللقاء وقيم تحت أجواء مطرية غزيرة أثرت على المستوى الفني للفريقين، لكن وبالرغم من الأحوال الجوية إلا أن المنتخب العراقي استطاع من عبور الأخضر السعودي بهدفين نظيفين. وفي المجموعة الثانية قدم منتخبا الكويت والإمارات مواجهة رائعة من جميع الجوانب، فكان الفوز في هذه المباراة من نصيب المنتخب الكويتي بهدف يتيم جاء بالوقت القاتل. وآخر لقاءات الجولة جمع بين المنتخب البحريني والمنتخب القطري. المنتخب البحريني الذي كان متأخر بالنتيجة في الشوط الأول دخل الشوط الثاني وخطف الفوز بهدفين مقابل هدف. الجولة الثانية في خليجي 23 النظرة الفنية. حلو يا ابو حمود، حلو. عندي بعض التواصل من الاخوان في المملكة العربية السعودية في التويتر. يعني انا هني يقول لي ماجد يقول لي اخوي ابو شاهد بعد تحية لكل ضيوفك، يجب ان تذكر المنتخب السعودي وبطريقة صحيحة وتصلح خطأك، لان امس هذا عن حلقة امس قلنا ان المملكة العربية السعودية المنتخب السعودي كان انجازاته وصول الى الاولمبياد وفي طفره يعني بالاداء والكل المحيط، مو بطولات. يعني هو 96 حقق اخر بطوله اسيا، و2003 و2002 شيء كذي حقق كاس الخليج. الموضوع مو بطولات، الموضوع نهضه كامله. بالعكس اللي قلته يعني هذا يضيف في سجل المدح والثناء اللي يستحقونه، فالقصد ما هو تقليل ابدا. فلما نقول انه يعني وصل اليوم، منو ما يباهي ويفتخر بالمنتخب السعودي او الدوري السعودي، المنتخب السعودي، الامكانيات السعوديه الرياضيه يكفيهم واصلين 6 مرات كاس العالم. صحيح، والاولمبياد ما يغيبون على الاولمبياد. تفضل. الفريق الوحيد اللي غلب بطل كاس العالم. صحيح، الفريق الوحيد اللي غلب بطل كاس العالم هذا في الكاس المونديال الاخير. فبالتالي لا، انت فهمتني غلط اخوي ماجد. انا بالعكس قاعد اقول كذي كمحفز، انه مو مهم انك تاخذ كاس الخليج كثر ما هو مهم الاداء والنهضه وتطوير المنشات. هذا اللي اقصده، هذا فيما يتعلق في تغريدتك لنا على اللي قلناه امس. خليني ارجع على النظره الفنيه. طلبت النظره الفنيه قبل شوي ابو خالد، وعندك بعض الامور اللي تبي تعلق على القادم في الجوله الثالثه، جوله مصيريه للمجموعتين. اكيد ما في شك. هذا طبعا في اللحظه هذه يبقى الدور الاداري هو راح يلعب دور مهم جدا، شلون يتعامل مع اللاعبين وتهيئتهم للمباراه هذه، ابعدهم عن وسائل الاعلام، لان وسائل الاعلام
يمكن فكر اللاعب الان الموجود غير فكر عبد العزيز العنبري وغير فكر سعد الحوطي وجاسم يعقوب وفيصل الدخيل وسام اللي ما يتاثر بالاعلام، وكنا في ذاك الوقت احنا بعيدين عن الاعلام تماما. يعني حتى يذكرون الاخوان لو بتصرح حق جريده او مقابله بصحفي المدير الفريق واقف علشان لا تحرف الكلمه، هذه الكلمه قد تضيع فريق كامل. فبالتالي شلون تهيئونهم لهذه المباراه وان احنا نقول هذا دور الاداره مو المدرب اداره. صحيح المدرب اخطا في اول مباراه سيد بنتو، لكن في المباراه الثانيه يمكن احنا شوي تفائلنا لان ما عندنا اخطاء دفاعيه، وهذا شيء جدا لانه ممتاز للفريق. لذلك يعني انت تلعب مع المنتخب الاماراتي في عنده اثنين مجنسين، كايو والثاني باجيتلي ولا شو اسمه والله ما عارف، باجلي. فما حصلوا حتى فما حصلوا حتى على اي فرصه خطره. دائما في اكثر مبارياتنا يكون عندنا اخطاء دفاعيه، لكن شاهدنا التوازن. كنت اتمنى وانا كمشاهد للدوري الكويتي ومتابع كنت اتمنى يكون متواجد، لان اغلب المنتخبات اللي قاعد تلعب بطريقه 4-2-3-1 4-2-3-1 تعتمد على منو؟ على الثلاثه هم مكملين خصوصا يكونون الاغلبيه متواجدين بالثلث الاخير في ملعب الخصم، لان عندك مهاجم واحد. كنت اتمنى وجود فواز عايض لانه هو اللاعب الوحيد اللي في وسط الملعب اللي يربط ما بين الهجوم والدفاع، لانه هو يمشي عنده دائما ياخذ مساحات ويمشي بالكره ويسدد على المرمى. كنت اتمنى ان نشاهد يعني الثلاثه المتواجدين في الوسط يكون هم مكملين او مشاهدين. وكذلك يمكن نقطه مهمه يركز عليها المدرب خصوصا بالشوط الثاني. عندك لاعب مهم جدا مبارك الفليني جهه الشمال، اشوف دائما يمكن فيصل زايد وهذا متعود على مركزه بالنادي الكويتي يروح صوب جهه الشمال، وبالتالي هو راح يضايق اللاعب ويترك يمكن المساحه هذه. احنا نقول دائما حتى للاعبين الوسط اذا شفت مساحه عط نفسك ثقه اكثر وتقدم للامام. هذه كره قدم ترى ما هي حرب، بالتالي هي الامكانيات وفكر. يمكن المدرب ساعات تغفل عن هذا، لكن انا داخل الملعب كلاعب اشوف في مساحه اروح استغل هذه المساحه، عندي كره اكون مساند. لكن احنا شفنا في يمكن الشوط الثاني بدات الانانيه يمكن تظهر على اللاعبين. كان في فرصه لعيد الرشيدي اللي يمكن تاملنا، وانا يمكن واحد من الناس ذكرت في وسائل الاعلام قبل لا تبدي البطوله قلت له يا عيد هذه بطولتك. ودائما الكويت في اي بطوله يطلع منها نجم، فلحد الان ما سوى شيء. عنده الكثير، مو عيد اللي نعرفه، لا مو عيد، عنده الكثير وعنده المهارات وعنده الامكانيات، خصوصا بطريقه 4-2-3-1 تترك فرصه انك انت تستغل مهاراتك وقدراتك وتكون هو عون الفريق. اتمنى من الجهاز الاداري ينتبه لهذه النقطه وهيئ اللاعبين للمباراه الجايه، وما في شيء اسمه مستحيل. صحيح انت تلعب مع منتخب حامل اللقب، منتخب مستقر فنيا اداريا وقوي وعنده امكانيات ولاعبين خبره، ولكن في كره القدم اذا كانت الروح موجوده، التركيز موجود، تقليل من الاخطاء وقرايه المباراه صحيحه. ابو فواز، النظره الفنيه بشكل عام على الجوله القادمه بالاضافه الى منتخبنا. يعني الجوله يعني كل المباريات صعبه، كلهم صعب، يعني خاصه انك انت فريق البحرين هو البطل السابق وفي نفسه راح يقابلك، وهو يحتاج هم كذلك الفوز، هو هم كذلك يحتاج الفوز، وهذا دافع. قد يكون احنا فزنا عندنا 3 نقاط. مباراة قادمة انا يعني مع احترامي مع فريقي ما اعرف شنو التصور اللي راح يصير مجريات المباراة، خلينا نكون صريح اكثر. يعني فريق يمكن مرتب، في زياده راح يرتب المدرب تشكيله اللاعبين، على الاقل انا وجهه نظري اللعبوا بطريقه اللي انتم ترتاحون منها. يعني هذا المنتخب اللي انا قاعد اقوله، العب بطريقه انك انت تشيل عنه الضغط وتشيل عنه في خاصه. لو بيدك القرار وجهه نظرك شلون الطريقه اللي نلعب فيها؟ يعني ابو خالد قال يعني رسم تكتيكي هو يشوفه، انت شو تشوف؟ لا يعني هي احنا نحتاج هدفين، يعني مو اقل من هدفين. نحتاج 2-0 فوق. هو تحتاج الى هدفين. دائما انت تقرا الفريق، دائما اذا انا سجلت هدف اقدر احافظ على هذا الهدف، سجلت هدف الثاني اقدر احافظ. زين اذا دخل علي هدف هل انا اقدر اعود للملعب، اعود للمباراه؟ هل انا ممكن هذه كلها احتمال فيها. منتخب الكويت ما قاعد يعطيني مؤشر كامل، صاعد نازل صاعد نازل، خاصه بعمليه التغيير. زاد اللاعبين، في بعض اللاعبين على ما سمعت ما ادري شنو صحته ان هم كذلك بانديتهم ما كانوا يلعبون باسلوب الاساسي. في هذه يعني في بعض اللاعبين يمكن اختاروا ما ادري، بس ان التشكيله الاساسيه كلهم اساسيين. تمام. يبقى المباراة، أنت كل عندك أنك بعد المباراة اللي أنت فزت فيها 3 نقاط هذه تعطيك
دعم، وفي نفس الوقت انك انت تكون مركز في المباراة هذه، لان هذه المباراة تعتبر هي المفصلية اللي توديك الى المرحلة الابعد. ان شاء الله نتمنى ذلك. ابو محمد سعد الحوطي. هذه البطولة تبني فيها فريق، انت مو رايح عشان تاخذ البطولة، وهذا اعتقد احنا خالصين منه، لكن لما تحقق نتائج ايجابية مشجعة للاعبين اعتقد تعتمد عليها للمستقبل. انت راح تلعب مع افضل فريق في البطولة، يعني يحترمون الفرق الثانية. البحرين 6 سنوات استقرار، مدرب، بطولة افضل فريق تشوفه قاعد يلعب ويتحرك جميع النواحي الفنية. شلون راح يلعب ويا المدرب هذا عاد هو متابع المنتخب البحريني، شلون الطريقه اللي راح يوقف فيه الفريق البحريني، اكيد حاط الخطه. يمكن تجد تغيير بعض اللاعبين، هناك في بعض اللاعبين يمكن يقدر يلعب في مكان يمسك له لاعب يغطي، يمكن يلعب بطريقه 4-5 بالنص على اساس انه يمنع تحركات لاعبي البحرين، كل هذه الامور. لكن اللي بقول انا حق الفريق ان الفرصه لا تضيع، لا ياتك فرصه، لان ما راح تتعوض. احنا جاتنا فرص في مباريات وضاعت علينا، بس هالفرصه ما تتعوض، عليك انك انت تستغلها. مباراه ما راح تكون سهله، اكيد الفريق يبي يحقق الفوز، واذا بتحقق الفوز هناك امور كثيره يجب انك انت تركز عليها. تدخل اعتقد ان نقول بشجاعه اللعب، لا تربكك المباراه واهميتها، فعلا انت بحاجه للفوز، لكن مع ذلك تعامل مع ظروف المباراه بقدر المستطاع. انا اتصور ان ما راح تكون مباراه سهله للفريق، لكن اللي مريحني ان الفريق انهى مباراته مع منتخب مو سهل، المنتخب الاماراتي طبعا منتخب عنده امكانيات اللي احنا نبيها. لو عندنا ربع امكانيات المنتخب الاماراتي في دولته، احنا مو كذي. شوف المنتخب الاماراتي عنده منشآت، مدربين، دعم، واحنا لاعبيننا ما عندهم ربع هذا. سنوات احنا نطالب، لكن شوف فرحة دولة الكويت بالفوز بالجماهير، يعني هذه لازم تنظر لها الحكومة، ان كرة القدم والرياضة لما تعطيها وتحقق لك الفوز والانجاز الشعب كله فرحان، انت تفرح. لذلك انا قاعد مستغرب ان ليش احنا مانعين هذا عن رياضتنا. احنا نطالب منشآت ونطالب باحتراف ونطالب باشياء كثيره، ما عندنا. ومع هذا انك انت قاعد تحقق فوز على فريق يمتلك اكثر منك امكانيات، فارغ بالامكانيات. فبالتالي لذلك خلنا في مزعجه فكره اني ادخل ابي هدفين فما فوق. مزعجه؟ ايه مو مزعجه حق المدرب، بس خل في بالك انك انت الفرص لا تضيع، لا تضيع الفرص اللي تجيك. يعني احنا مثل ما قال ابو سعود في مباراتنا الاولى ضيعنا فرص ضيعنا 3 فرص مع مباراتنا الاخيره مع المنتخب الاماراتي. نعم ضيعنا فرص يعني وسهله. هني اللاعب يجب ان يكون حريص ويركز على ان الفرصه لا تضيع منه. ابو حمود انا كمدرب ادخل في حسبتي لازم هدفين فما فوق، لها حسبه خاصه؟ طبعا تكثر ضغط الهجوم عليه في الخصم وتقلل اخطائك الدفاعيه وتسكر دفاع صح، لان ياك جول مبكر دمر النفسيه ودمر المباراه كلها. نعم. ايضا انا شخصيا يعني اعتقد انه مو صعب ان نفوز على البحرين ان شاء الله يا رب. عندنا بعد المباراه اللي طافت يعني شفنا عندنا فعلا مجموعه من اللاعبين نفتخر فيهم، وان شاء الله اذا استمروا يعني لقدام كمجموعه والاداره ترعاهم وتخطط لهم والدوله تدعم تعمل لهم كل خير. وانا المباراه اللي جايه يعني متفائل ان شاء الله يا رب. ان شاء الله باذن الله. ابو سعود. أنا يعني بالنسبة للاعبين الآن شيل الضغط عنهم، وأخر الضغوطات عن الفريق. هذا دور الإداري، شلون أجتمع باللاعبين وأوخرهم عن الضغوطات هذه كلها. الشيء الثاني اللي هو الواحد اشتبه انت تقول هدفين، انا ما ابي اخسر بالمباراه، انا العب بس ما ابي اخسر. شلون الطريقه؟ انا اراه يمكن يصير تعادل
هناك يمكن خسر يعني في قطر والامارات ما تدري تعادل، كل هذه مفتوحه الاحتمالات. لا تحط ببالك جولين بس انا لا احط ببالي اني والله لازم اسجل هدفين، لازم انا العب باستراتيجية موجودة 4-3-3 4-5-1 أسكر المساحات. أنا قاعد ألعب ويا فريق هو المرشح الأول للبطولة، فبالتالي لازم أتعامل مع فريق منتخب البحرين عنده إمكانيات دفاعية، عنده إمكانيات هجومية، عنده في وسط الملعب شلون يغير الأداء السريع البطيء للسريع. وشفنا يعني حتى المباراة الأخيرة شفنا حتى شلون الكرات العالية يستغلونها. فبالتالي يعني اعتقد ان المدرب لازم يحسب حسابه انه ما يخسر في هذه المباراة. شو اللي يصير عاد عقب، لان المباراتين راح بنفس الوقت، ما تدري من يفوز من يتعادل من يخسر. عاد عليك انك انت تقدم اللي عليك وما تخسر، تفوز. انا واحد متفائل لان شفت فرص يعني قاعده تضيع سهله، استغلوها يعني. يعني مبارك، عيد، شبيب اذا ان شاء الله موجود، شاء الله. يعني حتى عيد شو اسمه عايد فواز انا ايد مؤيد انه يكون هو متواجد. العب 4-3-3 يعني هذه الطريقه اعتقد انها تناسب مباراه البحرين. سامي، فكره انك يعني العب وفوز، لا تحط ببالك ابي جولين عشان ما تشتت نفسك، العب وفوز وبعدين يمكن تصير في احداث اخرى في مباراه قطر والامارات. هذا التركيز الصحيح المطلوب. صحيح. شوف مشاهد، يمكن انا قبل تبدا بطوله كاس الخليج انا قلت هني انا متفائل في المنتخب، واهل الكويت كلهم متفائلين وثقتنا فيهم كبيره. اتمنى الثقه تكون متبادله ما بين اللاعبين داخل الملعب، تكون ثقه موجوده. المباراه ما هي سهله، احنا صحيح فزنا على المنتخب الاماراتي، قد يكون المنتخب الاماراتي اقل مستوى من المنتخب البحريني. المنتخب البحريني مثل ما قلت لك هو الافضل حاليا، بس لابد احنا منتخبنا انه يدش ويحترم الفريق اللي امامه. صحيح. دش اني راح افوز على الفريق، وقادرين انه يفوزون على ان شاء الله على المنتخب البحريني. مع ان انا قاعد اقول المنتخب البحريني هو المرشح، ولكن ما في شيء صعب، ما في شيء صعب بالكره. اذا تعطيها روح داخل الملعب راح تعطيك. اتمنى ان فوزنا على الامارات لا يوصلنا لفوق، لان صارت فينا في بطوله سابقه في قطر فزنا على المنتخب السعودي 3-1، ونشوه الفوز خسرتنا بعدها مع عمان 2-1 ومع البحرين 4-2. اتمنى هذه ما تتكرر، واتمنى من الاخوان الجهاز الاداري هذا دورهم اليوم. هذه مباراه راح توصلنا للادوار للدور الاربعه، دور قبل النهائي. اي نعم. فانا ان شاء الله انا اقول انا متفائل ان شاء الله بمنتخبنا، وان شاء الله ما راح يقصرون، وان شاء الله نحتفل بعد المباراه بالفوز ان شاء الله يا رب. ان شاء الله. انا ابي اشكركم جزيل الشكر يعني على وجودكم معنا، وارائكم دائما يعني ارائكم مرتبطه مثل مقام اسمائكم، اراء نيره واراء دائما نشوفها ترسم مسارات للكره الكويتيه. لا بس تفضل فواز. احنا دائما لما نتكلم او ننتقد او نقول وجهه نظر بالموضوع وليسنا شخصيا. اكيد ما في شك. في ناس لازم تعرف في هذا، لما نتكلم دائما حتى احنا بالمرات نختلف بوجهات النظر، ولكن نتكلم عن الموضوع، عن اكيد عمل هو عمل، ولما نذكر الشخص المختص لتصديق كلامنا وحدثه، لا اكثر ولا اقل. اكيد هو عمل وانتقاد عمل، وبالنهايه الاشخاص وقدر الاشخاص محفوظه، ما في كلام. اشكركم يا كباتن، يا عمالقه الرياضه الكويتيه، مو بس كره القدم، الرياضه الكويتيه. شكرا على وجودكم معنا وقبولكم الدعوه في خليجي.
25. جاسم يعقوب شكرا لك. غازي العنبري شكرا لك، الله يمديك الصحه عزيز. والعافيه، وشكرا وياك. رغم الظروف الصحيه لكن انت ويانا حبيبي. اشكرك. الله العافيه. ورده توك تقولها بالزوجه. يعني انا اخاف والله اسوي له مشكله. توك بالزوجه. اخاف اسوي له مشكله والله. لا بس على كل يطقونه ما يعني شنو؟ المنه علينا بوجودك صراحه. حبيب بعد اشكرك على وجودك يا عزيز. سامح الشاشه شكرا لك. حبيبي. مؤيد شكرا حياك لك. الله، الله يرفع ابو فوز شكرا لك. ابو محمد شكرا لك. مشكور على وجودك انت. الساعة كذلك المباركة معنا. ونورتونا بارك الله وشرفتونا، وإن شاء الله نفرح كلنا في فوز المنتخب بإذن الله تعالى في الجولة القادمة. نشوفكم على خير في خليجي 25 وحلقة جديدة باكر. تصبحون على خير.